السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة مشاهد وأحداث مجانية. أرحب بكم جميعا بشهر مبارك علينا وعليكم، وكل عام وأنتم بخير. يسعدني ويشرفني أن أعرض لكم اليوم أهم قصور اليمن التاريخي القديم. إنه دار الحجر الذي يقع في الشمال الغربي للعاصمة صنعاء في منطقة وادي ضح مديرية همدان، المبنى على الطراز المعماري اليمني، ويعتبر من أهم وأبرز المعالم التاريخية لليمن، شامخا بأدواره السبعة على صخرة بارزة في قلب وادي ضح. وعند بوابته توجد شجرة الطالوقة المعمرة التي يقدر عمرها ب700 عام، والدخول إلى الدار عبر ممر واسع مرصوف بأحجار ضخمة توصل إلى استراحة ويسمى المفرج، ويقع على الجهة الشمالية، ويطل على حوض مائي دائري مبني من حجر الحبشة الأسود. إنه قصر وادي الحجر، ويعود تاريخ القصر في العهد السبئي من قبل 3000 عام، وكان يسمى قديما بحصن ذي سيدان، قبل أن يأمر الإمام المنصور بن عباس في القرن ال17 للميلاد بإعادة بنائه، والذي لا يزال محتفظا بشكله إلى اليوم. ويتكون القصر المبني على الصخرة من 7 أدوار متناسقة، جزء مبني بالحجر الأسود يعود لعهد الإمام المنصور ابن العباس، أي قبل حوالي 300 عام. أما الجزء العلوي فقد بني في عهد الإمام يحيى حميد الدين قبل حوالي 100 عام. الدخول إلى هذا القصر من خلال الالتفاف على الصخرة التي يقع عليها دار الحجر، أو التي يقع عليها دار الحجز التي يستمد اسمه منها، ويشد انتباه الزائرين الممرات المنحوتة من الصخرة وسلم القصر في بدايته المنحوتة على الصخرة، والدخول إلى الدار عبر ممر واسع مرصوف بأحجار ضخمة. وتوجد في بدايته دراجين أو سلم القصر فوهته أو نوافذ مكشوفة إلى خارج القصر متصل به في ذات الوقت.
وفي داخله توجد الكثير من الصالات والمجالس المبهجة والجميلة وغرف النوم وملحقاتها، إضافة إلى المطابخ. وكذلك المصبانة التي تستخدم للغسيل. وفي أعلى القصر عبود سطحية تطل على الوادي من كل الاتجاهات، مما يوحى إن القصر كان مؤمن من أي غزو، وكانت تتوفر فيه كل متطلبات الحياة. أعزائي المشاهدين، لو تساءلنا عن هذا الدار الجميل ببعض من الأسئلة التي صنفتها كالتالي. أول سؤال: ما هي قصة دار الحجر؟ الجواب أعزائي المشاهدين، إنه قصر دار الحجر في وادي ضخم المحاط ببساتين من العنب والرمان والخوخ والتين والسفرجل، يتوسط المنطقة، مما يوحى إن اختيار مكانه تم بعناية فائقة ليغدو قصرا لملوك الدولة السبئية، ثم مقرا صيفيا لباقي ملوك اليمن خلال الفترات اللاحقة، قبل أن تتخذ الحكومة اليمنية في العام 1962 متحفا ومعلما سياحيا. سؤالي الثاني أعزائي المشاهدين: لماذا سمي دار الحجر بهذا الاسم؟ الجواب: سمي دار الحجر بهذا الاسم لأنه أحد المباني التاريخية في اليمن، ويقع في صنعاء وادي ضه، وبني خلال القرن 18 الميلادي على يد علي بن صالح العماري، وسمي بهذه التسمية نسبة إلى الصخرة التي شيد عليها هذا الدار. سؤالنا الثالث أعزائي المشاهدين: كم يكون ارتفاع هذا الدار؟ الجواب: يكون ارتفاع هذا الدار المبني على صخرة جميلة بارتفاع نحو 35 مترا عن سطح الأرض، على أنقاض قصر قديم كان يعرف بحصن ذي سيدان الذي بناها الحميريون مملكة حمير عام 3000 قبل الميلاد حسب المراجع التاريخية اليمنية. سؤالنا الرابع: كم يوجد غرف بداخل هذا الدار؟ الجواب: ببداية تأسيسه تتخيل الجبال والأودية وكأنها تناجيك. العجب فيه إنه أعجوبة من حيث تصميمه ومكان بنائه، وهو مبني على صخرة ضخمة من الجرانيت، ويتكون من 7 أدوار و35 غرفة فيها مجالس وفتحات تهوية وثلاجات تبريد طبيعية وسجن وغرف للصيد. سؤالنا الخامس: متى تم بناء هذا الدار؟ الجواب أعزائي المشاهدين: بني هذا القصر خلال القرن 18 الميلادي
على يد علي بن صالح العماري الذي كان يعمل وزيرا لملك اليمن الإمام المنصور علي بن العباس، والذي ذاع صيته أيضا في ذلك الوقت، واشتهر بعلمه وبراعته في الهندسة المعمارية والفلك. وعلى إثره كلفه الملك ببناء قصر منيع في وادي ظهر ليتخذ منه مقرا صيفيا له. وفي داخل القصر توجد بئر محفورة في قلب الصخرة يصل عمقها أكثر من 180 مترا بفتحتين، وتتصل بالمياه السطحية في باطن الأرض، وتعمل على تزويد القصر بالمياه بشكل يدل على إتقان هندسي فائق لهذا الدار. فتحات تهوية وثلاجات تبريد طبيعية، وسجن وغرف للصيف وأخرى للشتاء، وغرف خاصة للإمام. سؤالنا الخامس: متى تم بناء هذا الدار؟ الجواب أعزائي المشاهدين: بني هذا القصر خلال القرن الثامن عشر الميلادي، فيه رواد منحوت على حافة الصخرة يقود إلى كهوف منحوتة في الجزء الغربي من القصر. كانت تستخدم مقابر للموتى الذين تم تحنيطهم منذ آلاف ملك اليمن الإمام المنصور علي بن العباس، والذي ذاع صيته أيضا في ذلك الوقت، واشتهر بعلمه وبراعته بالهندسة المعمارية والفلك. وعلى إثره كلفه الملك ببناء قصر منيع في وادي الظهر ليتخذ منه مقرا صيفيا له. هذا ما أردت أن أشرح لكم عن تفاصيل هذا الدار، وشكرا لكم وشكرا لكل من شاهد هذا الفيديو، وفي لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.